الوغ دابا غادي ندوزو لواحد الحاجه مهمه اللي عند مشكل بزاف ديال الطلبه، هو يعني لوكسيليير اتر ولوكسيليير افوار. وقتاش غادي نستعملو لوكسيليير اتر وقتاش غادي نستعملو لوكسيليير افوار. بالنسبه للوكسيليير اتر كيتستعمل يعني قليل فوقاش كنستعملو لوكسيليير اتر، والاغلبيه كنستعملو لوكسيليير افوار. وهادشي اللي غادي نوريكم بالديتاي دابا، يعني باش تعالجوا داك المشكل ما يبقاش عندكم في مره. اون فوا تعرفوا يعني لوكسيليير اتر وقتاش كنستعملو لوكسيليير افوار وقتاش كنستعملوه، صافي ديك الساعات غادي توضح الامور وما غاديش تبقاو تغلطوا لا في لوغال لا في ليكري. بالنسبه لوكسيليير افوار يعني هو كيتصرف افيك بريسك تو لي فيرب، يعني تقريبا مع لي فيرب كاملين اغلبهم مع avoir. دونك كوم اكزومبل كاع لي فيرب اللي ديجا كتسمعوا: j'ai travaillé, j'ai marché, j'ai utilisé, etc. Et donc l'auxiliaire être, donc avec les 20 verbes, donc seulement avec 20 verbes وغادي نشوفوهم من بعد بالديتاي ونعرفوا المعنى ديال كل واحد فيهم والطريقه كيفاش غتحفظوهم. avec les verbes pronominaux، يعني les verbes pronominaux اي verbe كيبدا بسو c'est un verbe pronominal. donc كاع les verbes pronominaux كاملين كيتصرفوا مع l'auxiliaire être. comme exemple je me suis lavé. وبالنسبه ل autre exemple مع les verbes les autres verbes je suis sorti. par exemple le verbe sortir كيتصرف مع l'auxiliaire être. كما قلت لكم l'auxiliaire être هو يعني هو الفعل المساعد، يعني هو المضارع ديال هاد لي فيرب اللي كنستعملوه باش نصرفوا واحد الفيرب في لي طون كومبوزي. يعني هنا عندكم امثله ديال لو باسي كومبوزي ولو باسي كومبوزي بوحدو اللي غادي نشوفوا في لي طون كومبوزي، حيت كما قلت لكم لو بليس كو بارفي ولي زوتر طون ما عندكم ديروا بيهم وما غاديش تحتاجهم. دونك ما كاينلاش غادي نبرزطوا راسنا بشي حاجه اللي ما غادي تنفعنا بوالو. دونك فوالا هنايا ها هما لي 20 verbes donc qui se conjuguent avec l'auxiliaire être. donc on a le verbe naître. naître يعني كنقول je suis né، يعني انا تزاديت. je suis mort. le verbe mourir est décidé. décider avec e accent ماشي ب i، حيت décider avec i يعني autre chose كتعني حاجه اخرى. يعني شوفوا نتوما الفرق غير ديال واحد lettre دونك ديال حرف واحد كيخالف المعنى. دونك ديسيدي هو نيت نفس المعنى ديال لو فيرب مورير. كنقول جو سوي ديسيدي ولا جو سوي مور، يعني مت فعل في الماضي. دونك كاين لو فيرب مونتي يعني كنطلع، ou le verbe descendre يعني كنقول je suis monté je suis descendu. le verbe entrer كنقول je suis entré je suis sorti. le verbe rentrer et le verbe ressortir je suis rentré je suis ressortir. donc انا درت لكم كل واحد حداه لو كونترير ديالو باش تجيكم طريقه سهله باش تحفظوهم دغيا. donc le verbe arriver on dit je suis arrivé et je suis parti. donc وكاين لي ديريف ديالهم repartir. je suis allé, donc le verbe aller, et le verbe venir je suis venu, et on peut dire je suis revenu aussi, ou devenir حتى هو بنفس الطريقه. يعني venir revenir devenir كلهم كيتستعملوا مع le verbe être. ولكن venir et revenir يعني نفس المعنى. venir يعني انا je suis venu انا جيت. دونك revenir يعني عاود جيت. ديما فاش تشوفوا غو دونك شي حاجه ديال التكرار، الاعاده، شي فيرب ملي كنعاودو كنزيدو غو. مي devenir سي autre chose. دونك devenir كنقولوا جو سوي devenu هي انا اصبحت، يعني انا وليت شي حاجه. دونك سي سا لو سونس ديال لو فيرب devenir. le verbe passer aussi, donc on dit je suis passé je suis resté. et aussi le verbe retourner est tombé. je suis tombé je suis retourné. donc voilà. donc on passe maintenant avec les verbes pronominaux. les verbes pronominaux حتى هما كيتصرفوا مع l'auxiliaire être كما قلت لكم. par exemple le verbe se promener, se laver, se taire, s'enfuir, s'arrêter. donc اي verbe فيه se يعني كيتصرف مع l'auxiliaire être. donc هانتوما يعني اون فوا غادي تضبطوا هاد القاعده هادي ديال هاد لي فيرب هادو، يعني الا حفظتوا هاد لي فيرب هاد لي 20 وعرفتوا بان كاع لي فيرب برونومينو كيتصرفوا مع لوكسيليير اتر، دونك التباقي كامل ديال لي فيرب راه كيتصرفوا مع لوكسيليير افوار. دونك هنايا كما كتشوفوا لي فيرب افيك لي 20 فيرب هادوك لي فيرب اللي درت عليهم نجمه الفوق ايطوال. دونك هذاك تعني بان هادوك لي فيرب
نقدروا نلقاوهم حتى مع لوكسيليير افوار. دونك اون 7 فيرب، دونك هاد 7 ديال لي فيرب دونك كيتصرفوا مع اتر كيتصرفوا مع افوار او ميم طون. دونك ولكن كيختلف المعنى بطبيعه الحال، وهادشي اللي غادي نشوفو بالديتاي في الفيديو القادم ان شاء الله. Donc comme vous voyez ici dans cette image, donc هذه واحد شيما كتبين يعني لي فيرب اللي كيتصرفوا مع لوكسيليير اتر. دونك طريقه باش تعقلوا عليهم. دونك ديما كنشوف شي صوره ولا شي حاجه باش كنضبط داكشي بوغ ميموريزي تو لي فيرب. دونك لو فيرب نيتر دونك يعني شي حاجه شي واحد زاد لو فيرب devenir mourir descendre عملية زمن النزول monter saut rester arriver entrer venir tomber rentrer retourner revenir aller sortir et partir et passer. دونك هنا on a 18 كاين اللي كيحسب كيقول بان كاين 18 ولا 17 ولكن توتال كاين 20 حيت كاين اللي ما تيحسبش هذوك لي فيرب لي ديريفي ديالهم بحال غوسورتير ما كاينش هنايا وما كاينش يعني لي زوطخ بحال revenir et devenir كاين اللي ما تيحسبوهم.